الرحمن الرحيم. هنعمل مع بعض اكله النهارده تنفع للدايت ومغذيه جدا ومليانه فوائد. انا هقول بسم الله على طول في الوصفه. عندي هنا بتنجان رومي مقطعه كده مكعبات صغيره، وحط عليه معلقتين كبار زيت زيتون او زيت نباتي عادي، وهدخله الفرن او ممكن تشويه في الاير فراي، وعلى بال ما يتشوي نعمل بقيه الخطوات. انا رش عليه بس ذره ملح، وهعمل حساب الملح اللي انا هكمل بقيه الوصفه فيه. طاسه على النار فيها فص مستكه ومعلقه زيت زيتون وكمان مكعب زبده. هنزل ببصله كبيره مبشوره عليها رشه فلفل اسود. انا مش عايزه البصل عندي ياخد لون، انا عايزاه بس يتبرد. هي الاكله دي شبيهه للمسقعه بس اختلاف التكنيك بتاعها شويه. هنزل بمعلقتين توم مفرومين اشوحهم مع بعض واخليهم تطلع. مجهزه عندي طماطم هنا متقطعه كده مكعبات صغيره، وكمان فلفل سواء رومي او حامي، الحريه اختياريه يعني. هنزل بيهم كده. المنكهات اللي عندي سهله خالص، بابريكا وفلفل اسود وكزبره ناشفه، وطبعا الملح حسب الرغبه، وكمان رشه جوز الطيب. انا هسيبهم وهدي عليهم النار، هسيبهم كده لمده 10 دقايق عشان بس الطماطم والفلفل يدوبوا عندي شويه. الفنجان عندي اتشوى، هنزل بيه كده اقلبه تقليبتين مع بعض. اخر مكون بقى هنزل كده برشه موتزاريلا على الوش، سيبها دقيقتين تسيح وتبقى كده جهزت معايا للاكل. عايزه اقول لكم طعمها بجد وريحتها تحفه. كده الاكله جهزت، يا ريت تسيبوا لي كومنت تقولوا لكم فيها ايه. ما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. انا بس زينت كده الوش بشويه بقدونس او شبت او كزبره، المتاح دي حاجه اختياريه. لو عجبك الفيديو لايك وسبسكرايب وشير، وان شاء الله هنزل لكم بصفحات تانية جديده.